تقدم منظومة نور التقنية نور. حصريا لأول مرة الأخبار الأسبوعية التقنية التكنولوجية بما تحتويه من أخبار وأحداث مستجدة أسبوعيا في الهواتف الذكية الحديثة التي تعمل بنظام أندرويد والأجهزة اللاواحية المحمولة والكمبيوتر الذي يعمل بنظام ويندوز. إليكم عناوين الأخبار. أبرز ميزات تصميم تويتر الجديد وطريقة تفعيله. إيلون ماسك يخطط للدمج العقول البشرية مع الذكاء الاصطناعي. جوجل كروم يسهل عملية الشراء عبر الإنترنت. إليك الطريقة؟ خدمة ماجا، مكالمات مرئية مشفرة وغير محجوبة في كل دول العالم. كيف تبدأ ربح المال من يوتيوب وإنستغرام؟ جارتنر نمو مبيعات الحاسب الشخصي في الربع الثاني. كيفية منع ظهور القصص المزعجة في إنستغرام. فيسبوك تدفع 5 مليارات دولار بشأن انتهاكات الخصوصية. كيفية منع متصفح فايرفوكس من تسريب بياناتك على الإنترنت. مراجعة هواوي ميت 20X 5G الداعم لشبكة الجيل الخامس. 5 أشياء يجب تجنبها أثناء التسوق في أمازون برايم داي 2019. إليكم الأخبار الأسبوعية بالتفصيل. أبرز ميزات تصميم تويتر الجديد وطريقة تفعيله. أعلنت تويتر يوم الاثنين الماضي عن البدء في إطلاق إصدار جديد لسطح المكتب Twitter.com ليصبح أسرع وأسهل في التصفح وأكثر تخصيصا. يتيح لك إصدار تويتر الجديد تغيير لون الخلفية وحجم الخط وألوانه. كما أعلنت تويتر أنها تستكشف خيار تخطيطات الألوان الجديدة على تطبيق الأجهزة المحمولة. للوصول إلى الميزات الجديدة ستحتاج إلى التبديل من الإصدار القديم إلى شكل الإصدار الجديد، ولكن تويتر لا يزال يعرض الميزات الجديدة في الحسابات بشكل تدريجي، لذا استمر في التحقق إذا لم يصلك الإصدار الجديد حتى الآن. إلى كيفية الحصول على إصدار تويتر الجديد. أول شيء عليك القيام به هو التبديل إلى التصميم الجديد من خلال الخطوات التالية. List of 2 items. انتقل إلى حسابك على تويتر من خلال جهاز الكمبيوتر. اضغط على خيار الإعدادات Settings. ثم حدد خيار تجربة تويتر الجديد. Try out the new Twitter. List end. الإصدار القديم. List of 1 items. سيتغير تخطيط تويتر بالكامل، حيث ستجد أن قائمة الإعدادات الخاصة بك قد انتقلت إلى الجانب الأيسر. الميزات الجديدة. من واقع تجربتنا للميزات الجديدة يوجد بالفعل فرق كبير بين الإصدار القديم والإصدار الجديد، حيث يمكنك التخلص من اللونين الأبيض والأزرق اللذان يشتهر بهما الموقع والتمتع بالكثير من الألوان الجديدة المتنوعة مثل البرتقالي والبنفسجي والأخضر وحتى الوردي. بالإضافة إلى ذلك ستجد سهولة في تصفيح علامات التبويب المختلفة، والأهم من ذلك روعة الوضع الداكن. للوصول إلى الميزات الجديدة ما عليك سوى اتباع الخطوات التالية. List of 4 items. من الشريط الجانبي الذي ظهر لك على اليسار اضغط على علامة التبويب الأخيرة المزيد. More. اضغط على خيار الإعدادات والخصوصية. Settings and privacy. تحت قسم عام General. اضغط على خيار الشاشة. Display. سترى مربعا من الخيارات القابلة للتخصيص به 3 خيارات هي حجم الخط واللون والخلفية. إيلون ماسك يخطط للدمج العقول البشرية مع الذكاء الاصطناعي. كشف إيلون ماسك الرئيس التنفيذي لشركة تسلا وسبيس إكس عن خطط لزرارقات حاسب في أدمغة الناس، والتي يقول الملياردير الأمريكي إنها ستعالج أمراض الدماغ وتمكن الذكاء الخارق. وقالت نيورالينك وهي شركة أسسها إيلون ماسك قبل عامين إنها تخطط لبدء اختبارات تقنية واجهة الدماغ والحاسب على البشر في العام المقبل، وذلك بعد تحقيقها تقدما ملحوظا في
عملية إنشاء جهاز لاسلكي قابل للزرع يمكنه ناقص نظريا ناقص قراءة عقلك. وقال ماسك إن التقنية ستساعد في حل اضطرابات الدماغ بجميع أنواعها وتسمح للبشر بالاندماج مع الذكاء الاصطناعي، وجرى اختبارها حتى الآن على القرود وجرذان. وتتصل الرقاقة الصغيرة ناقص بقياس 4 علامة درب 4 ملم ناقص ب1000 خيط مشهور أصغر من الشعر البشري، وتدخل الدماغ من خلال 4 فتحات محفورة في الجمجمة. وستكون الأقطاب الكهربائية على الخيوط قادرة على مراقبة الطفرات العصبية وهي النبضات الكهربائية التي تشير إلى النشاط في المخ. كما ستكون الأقطاب الكهربائية قادرة على القراءة من الدماغ والتأثير على السلوك وإرسال هذه البيانات إلى تطبيق الهاتف الذكي. وتعد هذه التقنية أحدث جهد طموح لإيلون ماسك الذي تبلغ ثروته 24 مليار دولار بعد شركة صناعة السيارات الكهربائية تيسلا وشركة استكشاف الفضاء سبيس إكس وشركة حفر الأنفاق تحت الأرض تبورن كومباني. ومن المفترض استخدام أول نسخة من هذه التقنية لمساعدة المرضى المصابين بالشلل على التحكم في هواتفهم الذكية ولوح مفاتيح الحاسب. ويمكن للنسخ اللاحقة علاج المرضى الذين يعانون من اضطرابات الدماغ بالاعتماد على تقنيات مثل التحفيز العميق للمخ المستخدم لعلاج الرعاش لدى مرضى باركنسون. وقال إيلون ماسك إن النسخ المتطورة ستسمح في نهاية المطاف بالارتباط بين الدماغ وجهاز الحاسب مما يزيد من الذكاء البشري ويسمح له بمنافسة الذكاء الاصطناعي، موضحا أن هذا سيعني التعايش مع الذكاء الاصطناعي. واختبرت النسخة المبكرة من التقنية على الفئران، لكن ماسك قال لقد أجرينا اختبارات محدودة على القرود بنتائج إيجابية، وقد تمكن القرد من التحكم في الحاسب بواسطة دماغه. وقالت نيرالينك نحن ملتزمون بإجراء تجربة إكلينيكية إنسانية في وقت مبكر من عام 2020 وذلك بمجرد حصولنا على موافقة من إدارة الأغذية والعقاقير FDA. وتأمل الشركة أن تتمكن من توفير التكنولوجيا لأول مريض بشر قبل نهاية عام 2020 وتريد تثبيت الرقاقة بغضون ساعات قليلة دون زيارة المستشفى وذلك باستخدام أشعة الليزر لأحداث الثقوب في الجمجمة. ومن المفترض أن تكون الخيوط صغيرة بما يكفي لتجاوز الأوعية الدموية في المخ دون التسبب في صدمة، وسيكون بإمكان الجهاز المثبت خلف الأذن بث واستقبال الإشارات مما يسمح للرقاقة بالتفاعل مع جهاز الحاسب أو الهاتف الذكي. جوجل كروم يسهل عملية الشراء عبر الإنترنت. إليك الطريقة؟ تعمل جوجل على تسهيل تجربة التسويق عبر الإنترنت في الكثير من خدماتها ومنتجاتها باستمرار، حيث يريد المستخدمون دائما تجربة تسويق سريعة وآمنة عبر جميع أجهزتهم. لهذا السبب حصل متصفح جوجل كروم على تحديث جديد يساعد في جعل عملية الدفع عبر الإنترنت أكثر سهولة. فعندما تسجل الدخول إلى كروم ستتمكن من استخدام طرق الدفع ناقص بطاقات الائتمان أو الخصم ناقص التي سبق حفظها في حساب جوجل الخاص بك لملء نماذج الدفع. قبل ذلك كان بإمكانك استخدام ميزة الملء التلقائي لنماذج الدفع في كروم إذا قمت بتشغيل ميزة المزامنة كروم سينك، ولكن في التحديث الأخير تتيح لك جوجل تجنب ميزة المزامنة طالما أنك سجلت الدخول باستخدام حساب جوجل، حيث ستتمكن من استخدام معلومات الدفع التي قمت بحفظها في حساب جوجل عبر أجهزتك. وفي أي مكان تقبل فيه خدمة جوجل باي ستحتاج أولا إلى التأكد من أن لديك طريقة دفع تم إعدادها في حساب جوجل، كما أنه في كل مرة تقوم فيها بالشراء عبر كروم سيطلب منك رقم CVC للبطاقة ناقص، وهو رمز التحقق من البطاقة المكونة من 3 أرقام والموجود في الجزء الخلفي لمعظم البطاقات ناقص، وذلك لأغراض الأمان. إلى كيفية استخدام الميزات الجديدة. ملاحظة: لا يؤدي تشغيل هذه الميزات الجديدة إلى تشغيل مزامنة كروم، وبالطبع إذا كنت تفضل حفظ طرق الدفع الخاصة بك على جهازك فقط فلا يزال بإمكانك القيام بذلك. أولا إضافة بطاقة الائتمان أو بطاقة الخصم المباشر إلى حساب جوجل. List of 2 items. من متصفح كروم انتقل إلى حساب جوجل الخاص بك. من قائمة الإعدادات الموجودة على اليسار اضغط على علامة تبويب المدفوعات والاشتراكات Payments and Subscriptions. اضغط على خيار إدارة طرق الدفع Manage Payment Methods. اضغط على إضافة طريقة دفع وأدخل رقم بطاقتك واسمك وعنوانك، ثم اضغط على خيار حفظ. بمجرد الانتهاء من هذه الخطوات ستتمكن من استخدام بطاقة الخصم أو الائتمان الخاصة بك في عمليات الشراء المستقبلية أثناء استخدامك متصفح جوجل كروم بنفس الحساب. ثانياً إجراء عمليات الدفع في كروم. List of 3 items. تأكد من تسجيل الدخول إلى كروم بحساب جوجل المحفوظ عليه بطاقات الدفع الخاص بك عندما تكون جاهزاً للشراء. وعند النقر فوق طريقة الدفع سيظهر مربع يوضح إظهار البطاقات المحفوظة في هذا الحساب.
انقر فوق المربع وحدد البطاقة التي ترغب في استخدامها. إذا قمت بإدخال أكثر من بطاقة، أدخل رقم CVC الموجود في ظهر البطاقة وانقر على خيار تأكيد. خدمة Megad. مكالمات مرئية مشفرة وغير محجوبة في كل دول العالم. تأسست شركة ميجا Megad. للتخزين السحابي في عام 2013، ومنذ ذلك الوقت عملت على تطوير خدمتها ومزايا الخصوصية التي تقدمها لعملائها، وبالإضافة إلى تقديمها لأفضل خدمات التخزين السحابي، فهي توفر أيضا بعض الميزات المثيرة للاهتمام، بما في ذلك مكالمات صوتية ومرئية مجانية متاحة في كل دول العالم، وتشفير أقوى لبياناتك يعتمد على تقنية Zero knowledge encryption. وإضافات مميزة لمتصفحات الويب. تعتبر خدمة Megad. من أفضل الخدمات التي توفر تشفيرا قويا لاتصالاتك وبياناتك المخزنة على خوادمها، حيث تشفر جميع البيانات الخاصة بك مع مفتاح مستمد من كلمة المرور الخاصة بك، ولا تملك Megad. حق الوصول إلى كلمة مرورك أو بياناتك. كما تمتد الحماية إلى مشاركاتك أيضا، والتأكد من أن الأشخاص المسموح لهم فقط هم الذين يمكنهم قراءتها. أبرز الميزات: خدمة Megad. توفر لك 50 جيجا بايت مجانا ومكالمات مرئية لكل دول العالم، بصرف النظر عن ميزات التخزين السحابية التي تتيح لك نقل عملك إلى السحابة وتجنب فقد البيانات المحتمل بسبب حدوث خلل في وسائط التخزين، فإن Megad. لديها ميزة مثيرة للاهتمام، واثنين من الإضافات تساعدك على تقليل أوقات التحميل وتحسين أداء التنزيل وتعزيز الأمان. الميزة الرئيسية هي إتاحة الدردشة بالصوت والفيديو في جميع دول العالم مجانا، والتي يمكنك البدء بها مع جهات الاتصال التي تضيفها، وذلك مع تشفير قوي لتأمين اتصالاتك لحظيا. أما بالنسبة للإضافات، فإن إضافة Megabird. تتيح إرسال ملفات كبيرة باستخدام Mozilla Thunderbird. وبالنسبة لأولئك الذين يرغبون في اتباع نهج عملي، فإن آداء Megad. تتيح لك التعامل مع الملفات عبر الأوامر النص، حيث تعتمد على لغة البرمجة النص، Scripting language. ويمكنك تنفيذ الأوامر Megad. باستخدام لغة البرمجة النص المفضلة لأتمتة التفاعل مع حساب Megad. الخاص بك دون الحاجة إلى استخدام واجهات التطبيقات البرمجية المعقدة. كما تتيح لك الوصول إلى بياناتك والعمل عليها بشكل آمن عبر مواقع وأجهزة مختلفة محمية بواسطة تشفير Megad. الشامل. وفي محاولة لتلبية احتياجات مستخدمي الأعمال بشكل أفضل، أصدرت شركة Megad. منتجا جديدا للمساعدة في تسهيل التخزين الآمن للملفات ومشاركتها والاتصال بين فرق العمل، يسمى Mega Business. توفر Megad. ساعة تخزينية مجانية تصل إلى 50 جيجا بايت. كما تقدم 4 خطط مدفوعة بساعات تصل إلى 8 بايت وأسعار مناسبة. سهولة الاستخدام. الميزات: توفر ميجا تطبيقات للنظام التشغيلي أندرويد Android. iOS، وكذلك إصدار للأجهزة المكتبية يمكن استخدامه على جميع أنظمة التشغيل ويندوز وماك أو إس ولينكس. Linux. التطبيق متاح مجانا لكل من مستخدمي أجهزة أندرويد على متجر جوجل بلاي، ولا مستخدمي أجهزة iOS على آب ستور. تتميز واجهة التطبيقات بسهولة الاستخدام لإجراء الدردشة وتحميل جميع الصور ومقاطع الفيديو الخاصة بك بشكل آمن للنسخ الاحتياطي ومشاركة البيانات مباشرة من داخل التطبيق مع جهات الاتصال الخاصة بك. كما تتميز واجهة الويب بأنها سهلة الاستخدام وسريعة ومباشرة، حيث يمكنك استخدام القائمة لعرض جهات الاتصال الخاصة بك والمحتوى المشارك معك وإجراء الدردشة. تجدر الإشارة إلى أن عدد مستخدمي خدمة Megad. الآن يبلغ أكثر من 150 مليون مستخدم بفضل قوة تأمين الاتصالات والبيانات وتجربة المستخدم السهلة وخيارات المشاركة المتعددة. الأمن والخصوصية: قد يتخوف البعض من استخدام خدمات التخزين السحابي إذا لم يكن لديها مستوى الأمان المناسب، لوجود الكثير من التهديدات الأمنية والاختراقات المحتملة للبيانات على الإنترنت، ولكن Megad. تعتمد على العديد من البروتوكولات وتقنيات التشفير لحماية اتصالاتك لحظيا وملفاتك حتى أثناء المشاركة. وتقدم ميزة المصادقة الثنائية 2 FA. لمنع الوصول إلى حسابك إذا سرق شخص ما بيانات تسجيل الدخول الخاصة بك. وبما أن Megad. تؤكد أن أهم ميزاتها هي الحفاظ على خصوصية العملاء، فهي تستخدم التشفير الخاص لتشفير الملفات من جانب العميل.
كيف تبدأ ربح المال من يوتيوب وإنستاجرام؟ ساعد التطور التكنولوجي السريع في استحواذ منصات التواصل الاجتماعي على جزء كبير من حياتنا، وهو ما أدى بدوره إلى ازدهار التسويق عبر المؤثرين Influencer marketing ليصبح أحد أهم توجهات التسويق خلال السنوات القليلة الماضية، حيث تخطت 67% من العلامات التجارية لزيادة ميزانيات الإنفاق على هذا التوجه خلال العام القادم. وخاصة للترويج عبر إنستاجرام، أعطت منصات التواصل الاجتماعي للناس العاديين فرصة لبناء علامتهم التجارية من خلال نشر المحتوى ومشاركته بسهولة، مما ساهم في ظهور فئة من الأشخاص المؤثرين الذين يثق بهم ملايين المستهلكين، كما أصبحوا أكثر ارتباطا بهم من المشاهير التقليديين. لكن كيف يصنع المؤثرون المال؟ المؤثر هو شخص منتج للمحتوى يستخدم قنواته للتأثير في تصرفات وسلوك المتابعين له سواء على الإنترنت أو خارجه. وبالنسبة للكثيرين يعتبر التأثير Influencing وظيفة بدوام كامل، وغالبا ما تتكون من عدة أدوار بما في ذلك إنشاء المحتوى والمشاركة المجتمعية والتصوير الفوتوغرافي والتصميم والخطابة العامة وأكثر من ذلك. يقول Joe Gagliese المؤسس المشارك للشركة Viral Nation يوتيوب ما زال مسيطرا لأنه يدفع أعلى إيرادات لصناع المحتوى، بينما يقترب منه إنستاجرام من حيث الأهمية للمؤثرين. وأضاف إن منصة إنستاجرام التي تملكها شركة فيسبوك لا تدفع للمبدعين مقابل نشر أعمالهم، وبدلا من ذلك يذهبون إلى وكالات مثل Viral Nation التي تبيع منشوراتها للعلامات التجارية. الفرق بين متطلبات فيسبوك ويوتيوب لتصبح مؤثرا: تحدثت شركة فيسبوك لسنوات حول مشاركة إيرادات الإعلانات مع صناع المحتوى في قسم الفيديو الخاص بها، ولكن برنامج فيسبوك لعرض الإعلانات مقابل إيرادات يستخدمه عشرات الآلاف من الأشخاص فقط، في حين يستخدم برنامج إيرادات يوتيوب الملايين حول العالم. بالإضافة إلى ذلك، فإن قواعد فيسبوك حول مشاركة إيرادات الإعلانات مع صناع المحتوى أكثر صرامة من يوتيوب، حيث يتطلب فيسبوك وجود 10,000 متابع و30,000 مشاهدة لمدة دقيقة من الفيديوهات التي تصل مدتها إلى 3 دقائق، بينما يتطلب يوتيوب وجود 1000 متابع فقط و4,000 دقيقة من وقت المشاهدة. هل فات الأوان لتصبح مؤثرا؟ يقول Joe Gagliese لم يفت الأوان بعد، حيث تجاوز عدد مشاهدي يوتيوب هذا العام عدد المشاهدين في العام الماضي، كما يظهر مؤثرون جدد من جميع أنحاء العالم باستمرار. كم من المال يمكن كسبه من التسويق كمؤثر؟ يعتمد ذلك على عدد الأشخاص الذين يشاهدون مقاطع الفيديو الخاصة بك على قناة يوتيوب، أو عدد المتابعين لك على حساب إنستاجرام. وبالطبع كل ما زاد العدد زادت الأرباح. يوتيوب تتراوح أرباح المشاهدة الواحدة على يوية بين 6 إلى 12 سنة، وقد حقق مقطع فيديو شهر يوليو مقسومة على تموز لليوتيوبر Sophie Lagarde أكثر من 6,080,000 مشاهدة، وهو ما يعني أن أرباحها قد تصل إلى 408,000 دولار. إنستاجرام هنا الأمر يعتمد على المؤثر ومستوى مشاركته، لكن المؤثر الصغير الذي لديه ما بين 10,000 إلى 50,000 من المتابعين النشطين كانت أرباحه تصل إلى بضع مئات من الدولارات فقط، ولكن الآن قد تصل أرباحه إلى بضعة آلاف لكل مشاركة. أما المؤثرون الذين يصل عدد متابعيهم إلى 1,000,000 متابع فقد تصل أرباحهم إلى 10,000 دولار لكل مشاركة، في حين إذا زاد عدد المتابعين عن 1,000,000 متابع من الممكن أن يجمع المؤثر 100,000 دولار أو أكثر. ويضيف Joe Gagliese إن أكثر المؤثرين الشعبية يحققون ما يتراوح بين 250,000 إلى 500,000 دولار لكل منشور، نظرا لتعاملهم مع كبرى العلامات التجارية واستخدام قصص إنستاجرام الخاصة بهم في الترويج، والتي تتيح وضع روابط مباشرة للعلامة التجارية. يقول جو يستخفي الناس بمدى صعوبة الأمر، ولكن الحقيقة إن الأمر يعتبر وظيفة بدوام كامل تتضمن القيام بالعديد من المهام في الوقت نفسه، ابتداء من إنشاء المحتوى والتصوير، ثم تحرير مقاطع الفيديو وتحميلها، وإضافة جميع العلامات والأوصاف الصحيحة. كل هذا مجرد عمل اليوم، وفي اليوم التالي يتعين عليهم المتابعة والقيام بذلك عدة مرات أخرى من أجل بناء جمهور أكبر. كيفية منع ظهور القصص المزعجة في إنستاجرام؟ يعاني الكثير من مستخدمي تطبيق إنستاجرام من الحسابات التي تنشر سلاسل طويلة من القصص يوميا، مما يسبب ازدحاما في خلاص الأخبار وصعوبة في متابعة بعض الحسابات المفضلة. حسن الحظ يدعم تطبيق إنستاجرام ميزة اتجاه لي أو الكيت ميوت للتخلص من منشورات الأصدقاء المزعجة في خلاص الأخبار، وكذلك القصص التي لا ترغب في رؤيتها، وبذلك يمكنك التحكم في المشاركات التي تراها على صفحتك الرئيسية، حيث تتيح لك هذه الميزة إخفاء مشاركات حسابات معينة من أصدقائك من صفحتك الرئيسية دون حذف هذه الحسابات أو إلغاء متابعتها، وبذلك يمكنك جعل صفحتك الرئيسية أكثر تخصيص
خصيصا لما يهمك فقط. تجاه القصص الانستغرامي التي تسبب لك إزعاجا في خلاص الأخبار، يمكنك اتباع الخطوات التالية. List of 3 items. انتقل لحسابك على انستغرام، ثم ابحث في دوائر القصص عن الحساب الذي تريد تجاه القصص. اضغط مع الاستمرار عليه لبضع ثوان، سيظهر لك خيار تجاهل Mute. اضغط عليه، سيظهر لك خياران، الأول تجاهل القصص، Mute story. والثاني تجاهل القصص والمشاركات. Mute story and posts. وهذا الخيار سيساعدك في تجاهل جميع قصص هذا الحساب ومشاركاته أيضا. إذا كنت ترغب في ذلك، هناك أيضا طريقة أخرى. List of 3 items. انتقل للحساب الذي تريد تجاهله، اضغط على زر متابعة Following. فتح القائمة المنسدلة، اضغط على خيار تجاهل Mute. ثم حدد خيار تجاهل القصص. Mute stories. ملاحظة: عند استخدامك ميزة التجاهل Mute. مع حساب شخص ما، ستظل قادرا على عرض الملف الشخصي لهذا الشخص، كما ستحصل على إشعارات بشأن التعليقات والمشاركات التي يتم الإشارة إليك فيها، كما أن الحسابات التي استخدمت معها هذه الميزة لن تكون على علم بذلك، ويمكنك في أي وقت إلغاء تجاهل ظهور المشاركات والقصص على صفحتك. إلغاء تجاهل المشاركات أو القصص. جميع الحسابات التي تجاهلتها ستظهر لك في نهاية سلسلة القصص، ولن تصل لك أي إشعارات لها. وفي حال غيرت رأيك، يمكنك الضغط على القصص باستمرار لبضع ثوان، سيظهر لك خيار Unmute. اضغط عليه، أو يمكنك اتباع الخطوات التالية. List of 3 items. افتح الحساب الذي تجاهلته، اضغط على زر متابعة Following. فتح القائمة المنسدلة، توجه لقائمة تجاهل Mute. قم بإلغاء تحديد خيار تجاهل القصص أو المشاركات حسب ما هو موجود. كيفية منع متصفح فايرفوكس من تسريب بياناتك على الإنترنت؟ تعمل موزيلا على تطوير متصفح الويب التابع لها فايرفوكس Firefox. باستمرار ودعمه بالعديد من ميزات وأدوات الخصوصية لحماية بياناتك أثناء تصفح مواقع الويب، حيث تقوم الكثير من الشركات والخدمات بتتبع وتسجيل جميع أنشطتك الاعتيادية على الإنترنت، مثل التسويق والدردشة والسفر وما إلى ذلك، وهذا ما يجعل الوصول إلى الخصوصية الكاملة أمر غير قابل للتحقيق عمليا. يمكن لمتصفح فايرفوكس أن يحميك من مخاطر التنقيب عن العملات المشفرة، Cryptominers. حيث يستخدم جهازك لتعدين العملات المشفرة دون علمك، وكذلك منع تسرب البصمة الرقمية الخاصة بك، والتي تحدد هويتك بشكل فريد بناء على جهازك، وإلى كيفية حماية خصوصيتك باستخدام إعدادات الخصوصية والأمان في فايرفوكس. لإعدادات والتطبيقات يمكن أن يوفروا لك إصدار Firefox 68. حماية من مواقع الويب التي تجمع معلومات عنك دون موافقتك، وذلولك عن طريق أدوات حظر المحتوى Content blocking tools. الجديدة. يمكنك التحقق من إصدار فايرفوكس الذي تعمل عليه عن طريق الضغط على خيار About Firefox. من قائمة إعدادات المتصفح. ملاحظة: نظرا لأن حظر برامج التتبع قد يؤدي أيضا إلى تعطل بعض المواقع، يتيح لك فايرفوكس الاختيار من بين إعدادات الخصوصية لإيجاد التوازن بين الحماية وسهولة الاستخدام. فيسبوك تدفع 5 مليارات دولار بشأن انتهاكات الخصوصية. وافقت لجنة التجارة الفيدرالية FTC على تسوية بقيمة قارب 5 مليارات دولار مع فيسبوك بشأن التحقيق طويل الأمد في أخطاء الخصوصية لعملاق التكنولوجيا فيما يتعلق بفضيحة كامبريدج أناليتيكا لعام 2018، وذلك حسب ما ذكرت صحيفة وول ستريت جورنال. وتمت هذه الغرامة الأكبر التي تفرضها لجنة التجارية الفيدرالية على شركة تكنولوجيا، حيث كانت أكبر غرامة تعرضت لها شركة تكنولوجيا هي 22 مليون و50 دولار ضد شركة جوجل في عام 2012 بسبب ممارسات الخصوصية. وقد تؤدي التسوية إلى إشراف فيدرالي غير مسبوق على الشركة، حيث من المتوقع أن تتضمن التسوية قيودا حكومية أخرى على كيفية تعامل فيسبوك مع خصوصية المستخدم. وبدأت لجنة التجارة الفيدرالية التحقيق مع فيسبوك في شهر مارس 2018، وذلك بعد ظهور تقارير تفيد بأن شركة الاستشارات السياسية كامبريدج أناليتيكا قد وصلت بشكل غير صحيح إلى بيانات 87 مليون مستخدم على فيسبوك. واستطاعت كامبريدج أناليتيكا الوصول إلى البيانات من خلال تطبيق اختبار يسمى This is your digital life، والذي جمع المعلومات عن الأشخاص الذين قاموا بتثبيته وكذلك أصدقائهم، وهو شكل من أشكال جمع البيانات التي سمحت بها فيسبوك بموجب نسخة سابقة من سياسة الخصوصية. وساعدت هذه المعلومات كامبريدج أناليتيكا على إنشاء ملفات تعريف للمستخدمين، بحيث يمكن للعملاء استهداف الأشخاص الذين لديهم رسائل
السياسية بشكل أفضل، وكانت الوكالة قلقة من أن فيسبوك قد انتهك شروط اتفاقية عام 2011 والتي تطلب من عملاقة التواصل الاجتماعي أن تعطي المستخدمين تنبيهات واضحة جدا عند مشاركة بياناتهم مع أطراف أخرى. ووسعت لجنة التجارة الفيدرالية التحقيق لاحقا ليشمل مجموعة من انتهاكات الخصوصية والأمان الأخرى على فيسبوك، بما في ذلك الكشف عن أنها وفرت لمواقع الويب الشهيرة وصانعي بعض الهواتف الذكية والأجهزة الأخرى وصولا إلى بيانات المستخدمين دون إخطارهم بشكل كاف. جارتنر نمو مبيعات الحاسب الشخصي في الربع الثاني. انتعشت سوق أجهزة الحاسب الشخصي بشكل طفيف في الربع الثاني من العام الحالي، وذلك وفقا لشركات الأبحاث جارتنر Gartner, وIDC. IDC. وكان العام الماضي مختلطا بعد 6 سنوات من انخفاض شحنات أجهزة الحاسب الشخصية الفصلية، إذ تضمن أرباعا سلبية ومسطحة وإيجابية. ويبدو أن العام الحالي يسير بشكل مشابه، إذ كان الربع الأول سالبا والربع الثاني الحالي موجبا تماما مثل العام الماضي. وأشار محلل جارتنر وIDC إلى أن تحديث ويندوز 10 في سوق العمل ساهم في تحقيق مكاسب في الربع الأخير، لكن IDC حذرت من أن هذه المكاسب لن تدوم. تقدر شركة جارتنر أن شحنات أجهزة الحاسب في جميع أنحاء العالم قد ارتفعت بنسبة 1.5% إلى 63 مليون وحدة في الربع الثاني من عام 2019، وكان أكبر 6 بائعين هم لينوفو وإيتشبي ودل وآبل وأيسر أسوس. IDC تقدر IDC نمو شحنات أجهزة الحاسب في جميع أنحاء العالم بنسبة 4.7%، حيث وصلت إلى 64 مليون و90 وحدة في الربع الثاني من عام 2019، وكان أكبر 5 بائعين في نتائج IDC هم لينوفو وإيتشبي ودل وأيسر وآبل. ووجدت IDC أن لينوفو قد حلت أولاً، تليها إيتشبي في المرتبة الثانية ودل في المرتبة الثالثة، وشهدت الشركات الثلاثة نمواً، وكانت لينوفو في المقدمة بينما نمت بقية السوق بنسبة 4.9%. 5 أشياء يجب تجنبها أثناء التسوق في أمازون برايم داي 2019. أمازون برايم داي Amazon Prime Day. هو حدث مبيعات سنوي يكون به خصومات كبيرة على مختلف أنواع المنتجات في متجر أمازون، وهو حصر لمشتركي خدمة أمازون برايم Amazon Prime. ولكن المميز به هذا العام أن مدته ستصل إلى 48 ساعة، تبدأ من اليوم الاثنين وحتى نهاية يوم غد الثلاثاء. أقيم هذا الحدث لأول مرة في شهر يوليو عام 2015، عندما كانت أمازون تحتفل بالذكرى العشرين لتأسيسها مع تقديم خصومات على الأجهزة التي تحمل علامة أمازون التجارية، بالإضافة إلى عروض من كبرى العلامات التجارية والبائعين الخارجيين لمدة 24 ساعة. وبسبب النجاح الكبير الذي حققه، قررت أمازون تكرر هذا اليوم كل عام. تحول هذا الحدث إلى إصدار صيفي من يوم الجمعة السوداء Black Friday. بالرغم من أنه يقتصر على أعضاء خدمة أمازون برايم فقط، ولكن العديد من المستخدمين يسارعون إلى التسجيل في الفترة التجريبية المجانية لخدمة برايم للاستفادة من عروض هذا اليوم فقط. إلى 5 أشياء يجب تجنبها أثناء التسوق في أمازون برايم داي. Amazon Prime Day. 1. ناقص شاشات تلفزيون إصدار 2019. تجنب شراء شاشات تلفزيون إصدار 2019 ما لم تحصل على سعر مذهل حقا لها، لأن إصدار 2018 ستكون ذات قيمة أفضل بسبب التخفيضات الكبيرة التي ستراها، حيث يقول كريس هاينونين الخبير التقني بموقع Wirecutter إن أفضل العروض على شاشات التلفاز تكون موجودة عموما في يوم الجمعة السوداء، لأن الشركات تعرض أحدث الطرز في المعرض التجاري السنوي. لم تتنج هذه الطرز الجديدة بشكل تقليدي في شهر مارس وأبريل، وتناقصت الأسعار بثبات حتى يوم الجمعة السوداء لتصل إلى أدنى مستوى لها في ذلك الوقت. 2. ناقص عروض حزم المنتجات وبطاقات الهدايا. تأكد من أن جميع منتجات الحزمة التي تختارها هي أشياء تحتاجها وتريدها بالفعل، فقد تحتاج إلى جرس الباب الذكي، ولكن هل تريد أو تحتاج إلى مكبر صوت ذكي صغير يمثل تكلفة إضافية؟ لذلك تمهل عند اختيار حزم المنتجات المعروضة في أمازون برايم داي، وتأكد من أن جميع منتجاتها هامة لك، كما يجب أن تضع في اعتبارك جودة المنتجات التي تستثمر فيها ولا تركيز على الخصم فقط، لأن ذلك قد يكلفك أكثر مما تعتقد.
وبالمثل إذا كانت الصفقة تأتي مع بطاقة هدايا من بائع تجزئة أقل شهرا أو بشروط محددة مثل أنها صالحة لمدة 90 يوما فقط، فهل ستكون قادرا على الاستفادة منها خلال هذه المدة؟ 3 ناقص لا تضيع يومك في انتظار Lightning deals. تعرف Lightning deals. بأنها عروض ترويجية مخصصة لمنتجات محدودة لفترة زمنية قصيرة خلال أمازون برايم داي لتشجيع عمليات الشراء. لذلك احرص على استعراض صفقات Lightning. في الصباح لمعرفة ما سيقدم خلال اليوم، ثم تحقق من أن السعر منخفضة بما يكفي لاعتبارها صفقة جيدة من خلال مواقع مقارنة الأسعار مثل Wirecutter. أو موقع Camel. ويدعم هذا الموقع إضافة لمتصفح كروم لتتبع سجل الأسعار وتنبيهك عندما تصل إلى أقل سعر، ثم إضباط المنبه لبضع دقائق قبل أن تبدأ الصفقة حتى لا تفوتها. 4 ناقص كن حذرا من البائعين الخارجيين. كن حذرا من الصفقات المقدمة من البائعين الخارجيين والبائعين الذين لم يتم التحقق منهم، فمن الممكن أن يكون ذلك خداعا، ويمكنك معرفة ما إذا تم التحقق من البائع أم لا عن طريق معرفة أين يباع المنتج. فعندما تنقر على صفحة البائع يجب أن تكون عادة صفحة ذات علامات تجارية بها الكثير من العناصر الأخرى المعروضة للبيع، وألا تكون صفحة جديدة بها عدد ضئيل جدا من المنتجات. 5 ناقص المنتجات التقنية. لا يتميز أمازون برايم داي بصفقات المنتجات التقنية القوية، حيث عادة ستجد أفضل هذه الصفقات في يوم الجمعة السوداء، خاصة إذا كنت مهتما بأي من منتجات آبل والتي عادة ما تقدم خصوماتها القوية في هذا اليوم. الاستثناء الأكبر لهذه القاعدة هو منتجات أمازون مثل Echo. و Fire TV Stick. و Kindle Paperwhite. فبما أن Prime Day. هو حدث خاص بأمازون، فمن المنطقي أنك ستجد على الأرجح أفضل الصفقات لمنتجات أمازون في هذا الحدث. مراجعة هواوي Huawei 20X 5G. الداعم لشبكة الجيل الخامس. هاتف هواوي Huawei 20X 5G. ومراجعة أبرز المزايا والمواصفات بما في ذلك المعالج والشاشة والكاميرا والبطارية وتقنيات التبريد. هواوي لديها سجل حافل لإنتاج منتجات بتكنولوجيا فائقة. هل سيواصل الهاتف Huawei 20X 5G. هذا الاتجاه؟ دعنا نلقي نظرة. رقاقة معالجة تدعم الجيل الخامس. جهزت هواوي هاتف Huawei 20X 5G مع كيرين 980 بالون 5000. شريحة تدعم الجيل الخامس ومتعددة الأنماط، وتتوافق بالون 5000 من رتب 7 نانومتر مع أجيال متعددة من تكنولوجيا الشبكة بما في ذلك الجيل الرابع والثالث والثاني. قامت هواوي بتمكين هذا الهاتف الذكي من تحديد بطء الاتصال بالإنترنت وبالتالي التباديل بين الشبكات المختلفة، في حين أن بعض هواتف شبكة الجيل الخامس تدعم فقط وضع الشبكات غير مستقل. NSA. يدعم هاتف Huawei 20X 5G. وضع الشبكات الغير مستقل من NSA. ومستقل SA. يضمن وضع الشبكات المستقل SA. وهي النسخة الأخيرة من وضع الشبكات. أداء أفضل وكفاءة أعلى لها تفك شاشة عرض قطره ندى أوليد كبيرة بقياس 7.2 بوصة. هذا الهاتف كبير جدا، هو عرضي من الحافة إلى الحافة، يقيس 7.2 بوصة مع شاشة عرض أوليد قطره الندى، تجعل الشاشة الكبيرة الجهاز مثالي لعرض المحتوى وتشغيل تطبيقات الألعاب. نظام مصفوفة كاميرا. يأتي الهاتف Huawei 20X 5G مع 3 كاميرات ليك في تخطيط مميز مربع ناقص، كاميرا زاوية عريضة بدقة 40 ميجا بكسل، وكاميرا ذات زاوية تصوير واسعة للغاية بدقة 20 ميجا بكسل، وكاميرا تصوير عن بعد بدقة 8 ميجا بكسل ناقص، وكاميرا سيلفي بدقة 24 ميجا بكسل في الأمام. إمكانيات التصوير الفوتوغرافي لا نهاية لها بما في ذلك التصوير الماكرو والتصوير الواسع جدا. بطارية تدوم يوما كاملا مع سرعة الاتصال أكبر. يأتي طلب أكبر على البيانات مما يعني الحاجة إلى مزيد من الطاقة، وقد عالجت هواوي هذه المسألة من خلال تقديم بطارية بسعة 4200 ملي أمبير ساعي داخل هاتف Huawei 20X 5G. يدعم هاتف Huawei 20X 5G أيضا خدمة الشحن السريع سوبر تشارج بقوة 40 واط، كما أن سلامة هذا الهاتف معتمدة من قبل to Rhineland، وهي المنظمة الدولية التي تقدم خدمات تقييم سلامة المنتجات وشهاداتها. تقنيات تبريد متقدمة حتى في حالة الألعاب ذات الكثافة الرسومية. يبقى هذا الجهاز باردا ومتجاوبا بفضل دمج هواوي سوبر كول، وهو حل تبريد رائد يستخدم في الجرافين وغرفة البخار لتقديم أداء تبريد متميز. الخلاصة: هاتف Huawei 20X 5G هو هاتف عملاق مفعوم بالمزايا وعلى استعداد لمواجهة كل التحديات الجديدة المتعلقة بشبكة الجيل الخامس. تقبلوا تحيات إخواكم جمال غمل من منظومة نور التقنية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.